واش الدراري معاكم اشرف تيب اشرف 2.0. صافي هذا ولفوها، خاصنا نولفوها. يلا نعاودو. واش الدراري معاكم اشرف 2.0، فيديو جديد. اليوم غادي ندير واحد الفيديو التسركيله في عاودي تيك توك. يلا قبل ما نبداو حرك هذا ال like، حرك الاشتراك. يلا نبدا. بلاتي نديرو الكوطور ديالنا. بلاتي ودي مكحبش اصاحبي، الكوطور كيبقى يتخربوا ليه. ما نحيدو وقيلا، علاش ما كحملش نشوف الصوت. رابط اشراها في الكحل مع مانشستر يونايتد. الجمهور والمدرب كعاو عليه من الفوت الخايب في الماتش، طلع ترند في الانجليز وجابوه سيس دوس. فالبارح خدا الحريره راه لصقه هو داك شو تقول غير خوت، والله تا خوت. اضعف نقطة في صفوف جميع اللعابه في الديربي، وحسب موقع سوفا سوكر المتخصص في ارقام واحصائيات اللاعبين، خدا الدولي المغربي معدل 3.7 امام مانشستر. 3 مرابطه صاحبي، فين هو كاس العالم صاحبي؟ سكر في الراجل صاحبي، فين هو كاس سيتي في الجولة 27 من البريمير ليج. السبب فضعصها في ال10 دقائق الاخرى من شنو هاد الفضعصه هادي؟ الماتش، خطأ فادح شدها وداوها ليه الزرقين في مربع العمليات، وهكذا تماركا البيت الثالث من هالاند. وبلا وقت الهضرة السيد حقروه، لعب غا 8 دقائق وحملوه مسؤولية الماتش كامل، واصلا امرابط دخل لقى الفرقة خاسرة ب2-1. وعلاش ما يديروها مع ماغواير؟ الا شفتي الزبايل اللي دار مع الفرقة في عامين مصيبة، ولكن الدنيا هانيه حيت ولد بلادهم. وما نساش البرهوش ديال انطوني، شراوه ب 95 مليون اورو غا خطيه. الفرقة كلها مشكودره وما بان ليهم الا سفيان امراض. رجعوا للماتش، سبق راشفورد البيت في الدقيقة 8، وفي الشوط الثاني البردعه تقلبات على الحمرين، بربقهم فودين بجوج بيوت في الدقيقة 56 و60. فاللي عطى الله عطاه، اش غيدير لك امرابط؟ مخليه تا اللفان عاد مدخلو بلاصة مانيو. ونكونوا واقعيين، ال profil ديالو ماشي ديال الدوري الانجليزي، من بداية الموسم ما قدرش يفرض راسو كلاعب رئيسي. الرجل عنده الصعب البديل ما بيش راسو صاحبي، خاص بعد دخلت بيا الراس كاشي، فهمتي؟ دخلت بيا اليوم باش يبقى خرج كاع ولا كيريح في الدكة. حتى ان صحيفة مانشستر ايفنين نيوز قالت ان المغربي غيرجع لفيورنتينا الايطالي بعد ما تسالي الاعارة المحددة في موسم واحد، لان الادارة ما بغاتش تكمل البيعة وشريه اللعاب ب ordre من المدرب الهولندي تيباغ، حيت ما مقتنعش بيه وضعيف في الماتشات ديالو. وهاد الهضرة ماشي ديالي، وانما ديال هاد خينا او شي وحدين من الفرقة، هما تيقولوا اللعاب ما كيبنيش الهجمة غير كيدافع، بحال بول سكولز اللاعب القديم د مانشستر طلب من المدرب يدخل كريستيان إريكسن في بلاصة امرابط، وان الفرقة محتاجه اللي يبني اللعب في المرحلة الجاية. ديك شد الكره وردها لل défense، لا على سفيان امرابط اشراها في الكحل مع هذا قال لك امن المطارات ومن الممنوعات. هبطت رحلة للتو من أمستردام والشرطة القضائية تستعد لفحص الركاب. مساء الخير، وثيقتك من فضلك. إنهم يبحثون عن أي سلوك مثير للشبهة. أنت قادم من أمستردام، لماذا تزور إيطاليا؟ لرؤية ابنتي، أنا أعمل في أمستردام. أنت تتحدث الإيطالية بشكل جيد، هل قضيت وقتا هنا؟ نعم، عشت هنا. حسنا، تعال معي سنتأكد من بضعة أشياء. لماذا؟ لأننا الشرطة وهذا ما نفعل، ونحن نقرر من نفحص. حسنا. هل هذا جيد؟ أجل. يقول الراكب إنه هنا لزيارة ابنته، لكن رد فعله على إجراء التفتيش يثير الشبهة. عندما أوقفناه بدأ بطرح الأسئلة ولم يتوتر فحسب، بل لم يكن يرغب في الإجابة. أين تعيش ابنتك؟ في سنتوسيل. سنتوسيل، وأنت متجه إلى هناك؟ أجل. هل ستقيم في منزلها؟ لا. لا، أين ستبقى إذن؟ سأجد مكانا أبقى فيه. نظرنا في خلفية الراكب ووجدنا أن لديه سجلا جنائيا مرتبطا بالممنوعات، لذلك قررنا القيام بالتفتيش. إلى أين نذهب الآن؟ سنفحص الحقائب في مركز الشرطة. هل هو بعيد؟ لما تسأل؟ ماذا لو كان بعيدا؟ لدي اجتماع. سيتعين على اجتماعك الانتظار، موعدك الأهم اليوم معنا. إن كان ذلك مطلوبا فليكن، أنا فقط لا أرى سببا. سنرى. لقد ابتعدنا، كان بإمكانكم. Part اصاحبي درت الفيديو كملوه. فحص. صراحة يعني. عايش فاهم parallèle شي ب morceau caramel، ماشي نفس les paramètres قبلي لحسو la gamelle. لبسي ديالي خاصو بتي والقلب ديالي خاصو نجي، العقل باغي les centimes هادوك نقتل les sentiments. كل نهار وفيلي شوف حسني بالفينيل، وانا طالع دابي سنين مازال c'est pas fini. كيسانوني هيرز في الهبطة وزبت الليلة خابطة، خلي الشبيبة ناشطة ما كانش اللي طابطة. خرج في الحلم نقول لك coucou chérie قاسينا beaucoup، نشوف ال futur ماشي في ما كانش plan secours. كاين défense ديال سميتو. ماشي حجرة ماشي روبو، جمرتها ما تغيطوبو، ما نسينا لا كاني طالع بيترو، ما عرفناش نسوقو، مش عارف partout طالع دابي، بيني وبينك دابي، شكون اللي معايا وشكون سبابي. رحم الله رحم الله خاص. هاي الخطة نجحات. هي اللي واحد جوج ثلاثة واجل انا العفناني الرابعة وانا اجي مخبع في الواد مخبع ما شافونيش. اجيت انت واقف اوبن ضربت ليجا. اي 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 فنش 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 ضرب مدكوتة دابا. الدراري خصك تفنش تاخذ الثلج ميت كيت. اي اي وما شافونيش. كالعواز. اجي ولدي انت نفنش ودي نحطك. قوت كاع ما غادي حلال. ضجة في عالم سكوتر بتاني ماكس سوق. سكوتر. اخوان السلام عليكم. بعد عدة تعليقات ورسائل ديال المتابعين الكرام للموضوع ديالهم ادوي لينا على الطيماكس، اشنو الجديد اللي جا في الموديل الاخر، شحال الثمن، وواش يستاهل تشريه او لا لا. وكيف ما كتعرفوني ديما قريب ليكم وكنجيب ليكم الجديد، لذلك قررت انني نهضر ليكم على هاد الدراجة النارية الطيماكس والدوران بلا casque. دراجة كيعرفها الصغير والكبير، الحمق وحتى اللي بعقله، غير من صوتها تعرفها باللي هي. العشاق ديالها كيعتبروها احسن موتور في العالم، جيب ليهم H2R يقول لك الطيماكس هو الطيماكس. هي من الصيف ديال ماكسي سكوتر، بدات الاصدارات ديالها في عام 2001، بدات بهذا الشكل وسالت بهذا الشكل اللي كتشوفوا. كل عام كدير تعديلات على الموتور، لا من ناحية الشكل وال design ولا من ناحية الاداء، من système d'alimentation carburateur ل système injection. كل عام كيدوز والمبيعات ديالها كيتزادوا، الشعبية ديالها كثرات، كلشي ولا باغي يكون عنده داك الموتور. شريه انت نشريه حتى انا. الثمن ديالو غادي وكيطلع حتى وصلنا لعام 2024 ورجع بثمن باق ما في السكن 22 مليون مولاي. اشنو غادي يكون كاع في هذا الموتور اللي كيبقى غير سكوتر؟ الماكينة ديال 562. اي حاجة ما سمعتوش. فينفخ الصور نفخة واحدة صعقة. لا نسيت ندير معاك اشترك في القناة.